بسم الله الرحمن الرحيم وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا. يا سلام، سلمنا يا رب. فلنذيقن الذين كفروا عذابا شديدا ولنجزينهم أسوأ الذي كانوا يعملون. الله. ذلك جزاء أعداء الله النار لهم فيها دار الخلد. الله. لهم فيها دار الخلد جزاء بما كانوا بآياتنا يجحدون. الله ما شاء الله، طيبون، اللهم زيدك. وقال الذين كفروا ربنا أرنا الذين أضلانا من الجن والإنس نجعلهما. أيوة، نعم، جميل ما شاء الله. نجعلهما تحت أقدامنا ليكونا من الأسفلين. الله يا سلام، سلمنا يا رب. الله. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا
استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة. والله العظيم ما أحسن هذا الوقف، سعديك ولبيك ما شاء الله. جنة، صوت الجنة، وقف الجنة ما شاء الله. سبحانك يا رب. وأبشروا بالجنة التي كنتم طيبون طيبون ما شاء الله. سبحانك يا رب. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. الله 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 ما شاء الله. اللهم اجعلنا من أصحاب الجنة. مين. الله الله. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. تكبير تكبير. الله أكبر. الله الله. نزلا من غفور رحيم. الله الله. نعم نعم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. أيوة نعم نعم. جميل مميز. وقال إنني من المسلمين. نعم نعم. مهلا مهلا يا أسعد ما شاء الله. طيبون. اللهم زيدك. سعديك ولبيك. تقبل الله. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. الله الله. تكبير. أبدعت يا أسعد ما شاء الله. أيها القارئ أبدعت يا أيها المبدع. بارك الله فيكم. تقبل الله ما شاء الله. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها
الله سبحانك يا رب. ما شاء الله أثلبت قلوب المستمعين، ما شاء الله تحركت قلوب المستمعين. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله. استعذ بالله. نعوذ بالله، نعوذ بالله. فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. نعم، نعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ما شاء الله والله العظيم، ما شاء الله. أنتم أحسنتم وزينتم، أبدعت. أعيد ثانيا، اقرأ اقرأ، أفدنا. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ما شاء الله، ما شاء الله. أبكيت يا أسعد قلوب المستمعين، ما شاء الله. الله الله. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا. أديت. نعم، جميل. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. حلاوة، ما شاء الله. ممتاز، قرار ممتاز، تمام، ما شاء الله. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. نعم، بلى ولا، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا. الله الله. نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا.
تكبير تكبير. والله العظيم تقبل الله، بارك الله في صوتك ونفسك، زادكم الله علما وعملا وفنا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد. الله الله. وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. صدق الله.